هذا يابا؟ طب هذا؟ وش الفرق؟ عقرب، عقرب. عقرب. تعال هيك. فلت. מחר אתה החבר שלך אתמול אמר לי שנוכל לעבור. כשבאתי אתמול אמר לי שלא תהיה בעיה. אבל כאילו מתחתנת היום. אדוני, בסדר, היום אי אפשר, מצטער. אתמול אמר לי שנוכל לעבור. כשבאתי אמר לא תהיה בעיה. בסדר, אני לא הייתי פה אתמול, נכון? אבל אני באתי במיוחד מוקדם, בשביל שיהיה הכל בסדר, אני אהיה בטוח. אדוני, אני מבקש ממך. למה אי אפשר לעבור? אדוני, אני מבקש ממך לפנות את האזור, יש פה אנשים الله ما زي يا ربك. اطلعي يا بنت، اطلعي. ثبتونا فيها بينادوها مؤامرة وعدم وعلي خليها. سليمان. هلا هلا باب اجي سليمان. هلا. هاي هلا. واخيرا ساعات صار مسنا فيك وانا بذاكرك لما تجيني بشغلي. اوف جبت لك معي شغله منيحه. شباب انتوا بلشوا، عندي حساب الذكرى معي. وين كنت؟ ومتاكد حتى انه لك انت بتعرفني، بعدين جبت لك شغله راح تموت عليها. الباقي مش فارقه معه، اما انا فيش حدا خليني استنى، فاهم؟ تمام. واو علبة كبريت. طب وين كنت؟ لما كنتش بالبيت؟ كنت مع ابوي. طيب يلا بستنونا، اتفقنا ولا لا؟ يمي كم مرة خليتني استناك عشان الختيار تبعك وإجارة الخرا؟ هاي حاجة تبكبك وطلع ايش في جوات العلبة. ليش عم بتغير الموضوع؟ يعني صعب عليك تعترف ان ابوك الختيار خالص هالقصة؟ ايه اول فوق تحكيش على ابوي، خليك بحالك. شو مفكر انه زراعة الحجار رح تطلع بيت من جديد؟ الخرا انت بتعرف انا بسألك عشان بحكي. سكرني. فيش معه مصاري عشان سكرني. شايف لعيبة الختيار ما شافوا. سكرني يا بخل مرة بحسك تحكيش على ابوي فوق. انا لازم تسوي. انت راح تسوي. شو نسوي احنا جنشن؟ هيك مجنون زي ابوي. مشان نبلش اللعبة الكل عم بستنى فيكم. سيبو. لازم تلعب على شغلتين. يلا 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 حرك لي. شوف الدحة مش بطالة. والله رجع لي اياها، مش راح العب عليها. شو عم بتخرف؟ كنا عم نلعب اشياء غالية مثلك مثلنا، مش عاجبك روح خفف. هيك خيا. مزبوط، بس عم بشرح لكم انه هاي مش ليلي، عم بقول لكم بقدرش. صار على كلهم، فيش عندك ايش تخسر. شوف شو انا حاطط، هي احسن من قدحتك الخرب 100,000 مرة. شو رايك مبين حقيقي؟ لا؟ ممكن، مش عارف. فلتك على الفاضي، مش هحطها، هذا خنجر عم بخاف يخسر. سليمان جبان. شو هالهبل، مش خايف. طب يلا حطها اشوف، مش خايف، يلا حط. يلا يلا حط. حرك لي حرك لي. يلا حطها، مش خايف، حطها اشوف. يلا تعالوا. ممتاز، يلا بلشنا. جاهزين؟ 2 3. تيكم نلعب كم مرة. جاهزين؟ يلا 1. 3. السخطة شو صايرين احنا اللعبة؟ يلا العبوا عاد. يلا كم مرة، ركزوا. 1 2. 3. طيب مين احسن واحد؟ مين احسن واحد فينا؟ طيب انا ماشي، قضيتوا علي، عندي اشياء لازم اعملها اهم من ادور مع شباب سويعة زيكم. يلا روح من هنا يا فاشل، روح عند امك. على القليل انا مش عايش مع مرة معفنة. تفضلوا، مزاجي منيح اليوم. شباب تعالوا شوفوا، في واحدة شقفة مش عارف مين هي، بس صاحبها مكيف. واو، موتور عنده خرم طبلة. اه يا زلمة، هذا فريد مع كل مصاري عنده بيقدر يعمل بده اياه، موتورات، صبايا كل يوم، بيت بهوس. من المصاري؟ كان بالسجن هلا طلع. بالسجن؟ اه ده مجنون عادي، لما راح على الحاجز فتشوا الجندي دقوا سكينة هيك بوم دغري بكتفه. شو المجنون كان بيقدر يقتله؟ هو كان عارف شو بيعمل، بس دار باله ما تكون شوية. بس ليش هيك عمل؟ ليش بتفكر يعني؟ عشان مصاري. مصاري؟ اه بتعرفوش هاي الشغلة؟ شغلة مسروقة. ايش؟ احكي احكي. لما بتنحبسوا عند المنايك بعطوكم 1000 شيكل بالشهر. ليه؟ بعرفش هيك، فريد ما فكرش كثير ودغري راح عملها. قديش طلع من كل هاي القصة؟ بعرفش، ابو 100,000 شيكل. 100,000 شيكل؟ يا الله. اه وانتهت مشاكله. شو بدك كنت تعمل كل هاي المصاري؟ أول إشي بنيك صاحبة فريد 100 مرة على الأكيد. أكيد. سليمان شو بدك كنت تعمل مع كل هاي المصاري؟ سليمان شو كنت بتعمل بكل هاي المصاري؟ משה קלר עם הוצאת החוץ. מצליח לעשות לצד שני, עשה! איזה שער הולך גול! אורי, אתה שומע? דפקנו להם גול! אנחנו אוכלים אותם בלי מלח את המפגרים האלה! אורי, אתה שומע? לא לזוז! وقف ولا انا بدوخك! وقف ولا انا بدوخك! ايلان! ايلان! قوم قوم! وتسكيم איתי, הבנת? תרים את החולצה. קדימה. הוא לא מבין מה שאתה אומר, הוא לא מדבר עברית. הטישרט, תרים את הטישרט! תרים את הטישרט! אורי! תרים את הטישרט. תסתובב. בסדר? כן, נקי. אני אקח אותו לכלא בנפחא. אל תיסע עדיין. תשים אותו בג'יפ. אני אתקשר אליהם. אוקיי. זוז, זוז, זוז. אורי! זה האקדח שלו? ברור שזה האקדח שלו. חכה שנייה, תראה את זה. מה? זה לא אמיתי. מה זאת אומרת? זה אקדח צעצוע. הוא בא לפה עם אקדח צעצוע, מטומטם. שמע, בא לפה עם אקדח צעצוע. אני לא יודע. יכול להיות שמישהו רודף אחריו, יכול להיות שהוא עושה את זה בשביל הכסף. איזה כסף? על מה אתה מדבר? הממשלה שלהם משלמת להם כסף בשביל לשבת בכלא. מה אתה עושה? מה אתה דוחף אותי, מטומטם? קח אותו לכלא. חושב שהוא מרג'ה? ברור שהוא מרג'ה, מאיפה עוד יכול להיות? זה המקום היחיד שיש פה. אני אקח אותו הביתה לרג'ה. ככה פשוט אתה תיקח אותו חזרה לרג'ה? אורי, זאת פעם אחרונה שאני אומר לך את זה. לך עכשיו לקשר ותגיד לי אם יש בעיות. קדימה. אמא שלו, אתה יודע מה? קח אותו לרג'ה. יאללה, לך! בסדר, שהם יטפלו בו. לך, קדימה. שתוק. ג'יפ. עכשיו כאן. כאן. استنى، وين رايحين؟ هاي مش طريق للسجن. هاي شو عم تعمل؟ عوين رايحين؟ لوين؟ شو عم تعمل؟ די, שקט כבר. אתה לא רואה שאני לא מבין שום דבר ממה שאתה אומר? بس لوين رايحين؟ أنا إرهابي. عم بقول لك إنه أنا إرهابي، على السجن، على السجن. بوم بوم، أنا إرهابي. סתום כבר! לוקח אותך הביתה לרג'ה. רג'ה. شو هذا الهبل؟ مش لراجة. أنا إرهابي مش لراجة. הלו? בייבי? הלו? הלו? אין קליטה, את שומעת אותי? לא לזוז. הלו? הלו? שומעת? שומעת אותי? הלו? הלו? בייבי? מה קורה? כן? אילן, אורי לאילן, אילן שומע? איש מחורבן שלי. אורי לאילן, הבנת? רצח. אילן שומע? איפה אתה? היה ירי רקטות על הקיבוץ של ציקי, כנראה מרג'ה. אילן, תגיד שאתה שומע. אתה חייב לחזור מיד, הולך להיות בלאגן בכפר של הילד. הבנת? אילן לאורי, אילן לאורי, שומע עבור? אילן לאורי. אילן לאורי. אילן לאורי, שומע עבור? אילן לאורי, שומע? אילן לאורי. على السجن؟